عسلامة عسلامة، اليوم مع سهرية كرتاجية بامتياز. اليوم فما إقبال جماهيري كبير كبير برشا على حفلة سولكينغ. باش نعملوا دورة خفيفة ونشوفوا الضيوف اليوم اللي جاوا شكون بالضبط وعلاش جايين وشنو يستناو من الحفلة هذه. La liberté bien sûr. هذه اكثر tube يعني اكثر tube حفظتها من عند وليدي داير. اي وينهم صغيرات؟ يعني معني هما مغرومين، جات اليوم exactement جات الام وخلت الصغيرات في الدار. mais شنو يعجبك فيه؟ والله les deux morceaux هذوما الاخرين. Vous voyez que deux morceaux sont suffisants يعني باش تعبي له كارتاج. je pense les générations اللي جات اليوم هي تعرف اكثر مني وحافظين دايوغ تو نشوفوا اللي هما باش يغنيوا اكثر منه هو. جيت انت اليوم مروه؟ جيت سولكينغ. اش تعرف على سولكينغ؟ نعرف عليه برشا اغنيات. شنو هما اكثر اغنيات يعجبوك؟ اغنية La liberté، برشا اغنيات. معنا نوارة طفلة مزيانة برشا باش نسألوها. صحة ساعة. عايشك. مرحبا بيك. شكون جيت انت اليوم؟ سولكينغ. علاش جيت سولكينغ؟ والله نحب اغنية برشا. معناها شنو أكثر أغنية تعجبك؟ La liberté. Tu me cherches.